Salut les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نكملوا البارت الثانية ديال الفيديو ديال الكرياسيون كونت كومبوس باش نعمرو دابا الكونت ديالنا ونكملوه. بون دابا غادي ندخلوا لا بلاتفورم ديال ايتود اون فرانس. بون هنا ديال ليدونتيفيون ديالك اللي هو الميل ديالك و المود باس راه ديجا خاصكم تبقاو عاقلين عليه. المود باس سي با لا بين انكم تمشيو تنساو ولا باش ما تنساش المود باس ديالك. الاحسن نوطي في شي ورقه ولا شي كتاب ديالك، نوطي فيه المود باس ديالك. كاع هادشي اللي غتولي دير حاول تنوطيهم في شي بلاصه، سينو نعرف فاش غتنسى ولا شي حاجه كدير مود باس اوبليي وكتريكوبيري الكونت ديالك نورمال. كيصيفطوا لك واحد لو لين باش دير مود باس جديد، كتدخل لو لين عاوتاني كتكليكي عليه وكدير مود باس جديد. بون هنا في لاكوي كيعطيوك اي حاجه اللي متعلقه بال بعد لا بروسيدور. باغ اكزومبل هنايا كيقولك بونجور et bienvenue sur la plateforme études en France campus dans le cadre en place des droits différentiels هادي ديال l'exonération اللي كانت. بون كاينين هنايا لي زونيفرسيتي، كاين واحد لا ليست فيها لي زونيفرسيتي اللي راهم ادوبطاو ديك ليكزونيراسيون. منهم لونيفرسيتي داكس مارسي. اكس مارسي فيها بزاف ديال لي سيت، فيها مارسيل، فيها ايكس اون بروفونس، فيها كاب، فيها اكسيتيرا بزاف. كاينه بورغون لونيفرسيتي ديال ديجون بورغون. كاينه بريطان اوكسيدونتال هادي ديال بريست. كاينه كان كليرمون اوفرن هوت الزاس لو هافر ليتورال لورين ليون 1 نونت نيس باري 10 نونتر باري 13 باري 5 باري est مار لا فالي بو اي بي اكسيتيرا. من بعد هنا كيعطيك لو دوسي جو سوي كانديدا. هاد لا بلاتفورم فيها دو دوسي، جو سوي كانديدا اي جو سوي اكسبتي. جو سوي كانديدا هو اللي غادي تخدمو بيه دابا، يعني جو سوي كانديدا هو اللي غديرو فيه لي شوا ديالكم اكسيتيرا. جو سوي اكسبتي نهار فاش كتجيك لاكسبتاسيون كتبدا في هاد لي ديمارش هادو ديال الفيزا اللي هو جو سوي اكسبتي. هنا ما ميساجري كتلقى فيها اي ميساج اللي غادي يجيك سوا من لونيفرسيتي سوا من عند كومبوس. ميم نتا تقدر الا كان عندك شي بروبليم كدير في هاد ما ميساجري كتدخل ليها. كان عندك شي بروبليم في لو سيت ولا في لي دوني ديالك كتدخل هنايا ابري دابا باقي ما عطيناش لاكسي ليه حتى نكملو هاد لي دوني. كتولي تدخل هنايا وكتصيفط دي ميساج للكومبوس في لورجونس ديالهم وهما كيجاوبوك يعني على اي حاجه. هنا هاد لو نيميرو هذا لو نيميرو ديالك. هنا هاد الام ا هذا هو لو نيميرو ديالك ديال الدوسي. هذا كتستعملو في بزاف ديال الاشياء، كيتسمى ليدونتيفيون كومبوس فرانس. هذا هو ليدونتيفيون كومبوس فرانس ديالك. هنا هادي جو سوي كونديدا كي قلنا. باش تعمر هاد لو دوسي ديال جو سوي كونديدا كاينين فيه هاد البلاصه لو ان جو سيزي مي انفورماسيون بيرسونيل. هنا كدير الكورسوس ديالك، اول حاجه لي كوردوني ديالك. كدير الكورسوس سكولير بروفيسيونيل يعني لي ستاج لي ديبلوم لي رولفي د نوت. كدير عاوتاني لو نيفو دو فرونسي ديالك اوبليغاتوار يعني ضروري ديرو. من بعد يعني كتسالي هاد التعمار ديال هاد لابارتي الاولى، كدوز لابارتي الثانيه اللي هي جو رومبلي مون باني دو فورماسيون. هنا كتختار لي شوا ديالك، دوك لي 7 شوا ديالك. بون نبداو بالتعمار ديال لو بروميير بارتي. في لا بروميير بارتي هنا كاينه ما سيتوياسيون بيرسونيل اكطويل. فهاد ما سيتوياسيون بيرسونيل اكطويل هي اللي فيها لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك. باغ اكزومبل هنا كاين ليمايل ديالك ليدونتيفيون كومبوس، لونتين كي تريت مون دوسي. هنا باقي ما عطاوناش اش من اونتين اللي غادي تريتي الدوسي ديالي، مي من بعد ما غادي نعطيهم لي زانفورماسيون ديالي اكزاكت غادي يقولوا لي اش من اونتين اللي غادي يتريتي ليا الدوسي. باغ اكزومبل انا درت لهم lieu de naissance و l'adresse ديالي حاليا. l'adresse ديالي حاليا درت لهم باغ اكزومبل كازابلانكا. لونتين اللي غادي يطلع لي هنايا هو ديال كازابلانكا. سينو الا كنت مثلا في شي مدينه قريبه لكازا وتابع لكازا مثلا بحال سطات يعطيوني كازا. كنت مثلا ساكن انا في شي مدينه في مراكش غادي تبعوني لمراكش. الناس ديال بني ملال كيتبعوا عاوتاني لمراكش.
اكازير كيتباعو تا هما لمراكش باسكو مكاينش كومبيس فرونس في اكازير. الناس ديال الصحراء العيون تا هما كاملين مراكش، هادو اكثرية مراكش، وشي لاخر كيفرقوا على لي زوطخ اسباس ديال الكومبيس. هنا كدير لا فوتو ديالك، كدير موديفي ما فوتو، كتدخل اون فوتو في هاد لا بلاتفورم. هنا كتحاول تبقى تدير ابلويد لاي حاجه. مثلا هنايا كانت عندك شي فوتو دايره في شي بلاصه، كتمشي كتكليكي عليها صافي كتدخل ديراكتومون. باغ اكزومبل انا كليكي هنا كنلقى مثلا لا فوتو ديالي وكندخلها عادي، كندير مثلا كليكي عليها بحال هكا ونبرك اوفغيغ ابخي كتدخل. هنا كاينين دي نوع ملي خصكم تحترمهم. لا فوتو خص تكون فيها 26 مليمتر في اللارج و 32 مليمتر في لاهوت ديالها، والكاليتي تكون يعني ما تفوتش 300 دي بي، ما خصهاش تفوت هادشي غير هاد بحال 300 دي بي ما خصهاش تفوتها في لا كاليتي. هادشي ديال لا كاليتي هادشي كامل. كاينين واحد لو سيت مثلا الا ما بغاش تدخل لك لا فوتو في الاول عطاوك ايرور، تقدر تبدل لي نورم وداكشي كامل. ولا طاي ما خصوش يفوت 50 كيلو اوكتي. في ليدونتيتي هنا كتعاود دير موديفي، كتموديفي ليدونتيتي ديالك، لو نون برينون اكسيتيرا. كتحاول الا كان عندك شي حاجه خاطئه كتعاود تموديفيها. صافي كدير انجستري، من بعد كدير جوستيفيكاتيف. هنا في الجوستيفيكاتيف شنو غادي تدخل لهم؟ هنا غتدخل لهم ليدونتيتي. انت باغ اكزومبل هنا ديكلاريتي بان لو تيب دو بيس ديدونتيتي هو الكارت ديدونتيتي ناسيونال اللي هي لا كارت. دونك هنا خصك تدخل لهم لا كارت ناسيونال ريكتو فيرسو. ريكتو فيرسو سوا تدخلها شاك، يعني تدخل الريكتو بوحدو والفيرسو بوحدو، يعني ديرهم على شكل جوج ديال لي فيشي. يعني كتابلويدي مثلا هذا مثلا غادي ابلويدي هذا هو الريكتو، ابخي غادي ابلويدي الثاني اللي هو الفيرسو، ومن بعد كندير فيرمي صافي. كيطلعوا لي هنايا كيقول لك راه فوالا راك مدخل هاد الجوستيفيكاتيف هادي. من بعد الجوستيفيكاتيف مثلا ما عجبتنيش كندير سوبريمي، كندير بعدا كونسولتي باش تبان لي الجوستيفيكاتيف. سوبريمي بغيت نمحيها. هادي دابا هي وصلت ولات كومبلي، اي حاجه كومبلي سكيفي راها مزيانه. من بعد لي كوردوني باقا انكومبلي. لي كوردوني كندير حتى هي موديفي، كنبدا نعمر هنا لادريس ديالي مثلا، كندير لادريس مثلا نيميرو 12 وي الأدارسة مثلا. هادشي كامل اللي كنديرو راه غير اكسبير وصافي، راه مكايناش حاجة اللي راه فغي. الكود بوستال مثلا، كود بوستال مثلا ديال كازا 20,000. ولا كتشوف نتا الكود بوستال ديالك نيميرو دو فيكس بغيت ديرو سينو مبغيتيش ديرو كدير غير نيميرو دو بورتابل، دير 212 نيميرو دو التليفون ديالك 246 ابخي. هنا كتقلب على لا ريجيون ديالك، يعني واش بلي من الاخر يبقى كازا مثلا، كازابلانكا، بوزنيقة، بن سليمان. لا فيل كدير مثلا كازا، سينو عندك اوتر فيل كدير اوتر تبريسيزي لو نون ديال ديك لا فيل. بون اونجستري. هنا اون فوا درنا لهادي اونجستري طلعت لنا لونتين اللي غادي تريتي لنا الدوسي ديالنا اللي هو اونتين د كازابلانكا. هنا كيعطيوك لادريس ديال كومبيس فرونس اللي كاين في كازا الا بغيت تمشي ليه. هنا كيعطيوك لو نيميرو التليفون ديالو الا بغيت يعني تكونتاكتيهم على اي حاجه. هنا لو ستاتيو بارتيكولير بون انكومبلي. هنا كتبين لنا سيت روبريك اي سيزابل entre le 26 نوفمبر، سكيفي حتى لو 26 نوفمبر عاد عندنا الحق نبدلو فيه. مي هذا كيبان ليا سيت اون دات اللي راه ديال العام اللي فات، سكيفي باقي لي دات ما تشونجاوش، يعني يلاه غادي نعرفو امتى غادي تشونجاو. مي اللي معرف عليه دابا انه لا بروسيدور غادي تبدا في لو 1 نوفمبر، كيفي هادي غادي تكون نقدروا نبدلوها في لو 1 نوفمبر. هنا كتكون هاد لي كا بارتيكولي، الستاتيو بارتيكولي كدير في لابورس كدير نو، و اوتر كا كدير نو صافي وكتفاليدي عادي. بون ابخي فاش كتفاليدي هادي كامله كيولي عندك كومبلي كيولي عندك هنايا كومبلي في ما سيتوياسيون بيرسونيل. فاش كتجي لمون باركور اي مي دي بلون، في
في مون باركور مي ديبلوم كدير ابلويد للسي في ديالك هنايا جو سواجي ان فيشي. السي في مخصوش يفوت 300 كيلو اوكتي ويكون سوا في لا فورم ديال بي دي اف يعني فورما بي دي اف ولا بي ان جي او لا جي بي او جي يعني فورما ديال التصويره ولا بي دي اف، وخصو يكون ان سكان ليزيبل سينو الا ما كانش كيبان حيدو ودخل شي واحد كيبان، يعني شي بي دي اف ولا شي صوره اللي راه فوتو اللي تكون ليزيبل. بالنسبه للمون كورسيس، في مون كورسيس كتحاول انك هنا دير كاع لي زاكتيفيتي ديالك، وهما كيقول لك في هذا لو باركور doit comporter au moins 2 activités et toutes vos activités doivent être approuvées par au moins un justificatif. يعني اي activité درتها خاصني نجوستيفيها بواحد لا جوستيفيكاتيف ديالها au moins une justificatif سينو تقدر دير 2 justificatifs 3. هنا كتشوف نتا مثلا باغ اكزومبل واحد اللي راه يلاه غادي عندو الباك هاد العام كيدير اون اني دو ليسي كيدير اجوتي. ابخي هنا كيعطيو اني سكولير كتختار مثلا لاني سكولير مثلا كان عندك السانكيام في 2018 كنتي كتقرا السانكيام تكليكي على 2018 سكي في 2018 راه يعني سي لاني سكولير 2017 2018 يعني ساليتي لا فورماسيون في 2018. هنا كدير بي ماروك البروفونس لا فيل هنا ليتابليسمون كتختار مثلا ليتابليسمون كتقرا فيها سينو الا ما لقيتيش ليتابليسمون ديالك كتهبط وكدير اوتر وتكتب سميت الليسي اللي راك كتقرا فيه. هنا لو سيري ديال هاد لا فورماسيون كتجي كتقلب على ترون كومان. هنا كتشوف ترون كومان سيونتيفيك مثلا الناس اللي كانوا دايرين سيونس اكسبيريمونطال كيكليكيو هنا هو ديجا عندنا حنا ترون كومان سيونس اكسبيريمونطال دونك هذا. ابخي هنا لا موين و كومونتير هادو سي انيتيل باش نديروهم يعني سوا درناهم سوا ما درناهمش بالنسبه لا موين سوا درناه سوا ما درناه مكاينش مشكل. هنا في الكومونتير كدير شي كومونتير مثلا شي واحد اللي عنده شي كان عنده داك العام شي بروبليم مع شي بروف حط ليه شي نوط ناقصه ولا شي حاجه كيكتبها هنايا سينو من الاحسن ما تكتبوا حتى حاجه هنايا في كومونتير غير الا كانت شي حاجه غراف ويتكتبوها هنايا سينو من الاحسن كتخلي هادشي كامل بحال هكا كدير انجستري. ابري كطلع لكم بان كاين واحد لو مونك ديال الجوستيفيكاتيف كيف خصك تحط لينا الجوستيفيكاتيف ديال هاد العام يعني هاد العام هذا راه ديجا فيني جيب لنا الجوستيفيكاتيف ديالو جيب لنا لاتيستاسيون د سكولاريتي مثلا الا كان ما عندكش كنتي مدوبل كتجيب لهم اتيستاسيون د سكولاريتي الا مبغيتيش توريهم لي نوت ديالك سينو كتجيب لهم لي نوت ديالك هنايا كدير جوستيفيكاتيف كتختار شوازيسي ان فيشي وهاد لو فيشي مخصوش يديباسي 300 كيلو اوكتي خصو يكون في لا فورما ديال بي دي اف جي بي جي او بي ان جي. كدير شوازيسي ان فيشي كتختار لو فيشي ديالك وكدير ليه ابلويد هنايا صافي كيدخل عادي. ابري كدير عاوتاني اجوتي لو سيزيام كدير اون اني دو ليسي باش تاجوتي السيزيام كتختار 2019. هنا قالك cette formation est terminée je peux en fournir les notes et les justificatifs ce qui fait زعما راه ساليت انا هاد العام كتكليكي عليها ابري كدير enregistrer. ابري دابا مثلا عندو الباك هاد لا بيرسون عندو الباك هاد العام كيدير لا راه عندو الباك كيدير 2020 حيتاش هاد لاني سكولار اللي حنا دابا فيها هي 2019 2020 ce qui fait je prépare actuellement ما غاديش نديرو j'ai passé ce diplôme mais je prépare actuellement ce diplôme je compléterai les notes et les justificatifs plus tard صافي كدير هكا كدير لو ديبلوم ديالك كتختار لو ديبلوم ديالك مثلا ليتيراتور كتختار باك هادو باك اس باك فرونسي مي هذا باك فرونسي يعني سي ان باك اللي راه قريتيه في لا فرنسا. هنا كاين سيونتيفيك كاين سيونس اكسبيريمونطال هذا سيونس فيزيك هذا ماتيماتيك. بالنسبه للناس اللي عندهم اس في تي اش من باك اللي غادي يختاروا هنايا الناس اللي عندهم اس في تي
الناس اللي عندهم اس في تي غادي يقلب على سيونس اكسبيريمونطال، واللي عنده سيونس فيزيك غادي يدير سيونس فيزيك، واللي عنده ماتيماتيك غادي يختار ماتيماتيك، واللي راه عنده ليتوراتور يعني باك ال كيختار ال اي سيونس هيومان. والناس اللي عندهم البيوف سوا انترناسيونال سيكسيون اونجلي اولا عنده انترناسيونال سيكسيون اسبانيول. كاينين دي ليسي في المغرب اللي عندهم سيكسيون اسبانيول كيقراو بحال في مكناس وبحال لي ريجيون ديال لو نور، اولا باك بيوف lettres et sciences humaines ولا بيوف سيونس ماتيماتيك، بيوف سيونس اكسبيريمونطال يعني اس في تي سيونس دو لا في دو لا تير كديرو نو، ولا فيزيك اختار مثلا بحال هذا صافي كدير ليه انجستري. بون هنا درنا دو فوا ترون كومان، هنا خصنا نموديفيو اي حاجه بغيت تموديفيها كتكليكي لا موديفيو كتهبط لتحت كدير هنا بروميير اني باك. دونك بروميير اني باك كنختارو بروميير اني باك سيونس اكسبيريمونطال. سيونس اكسبيريمونطال هنا جامع الناس اللي راهم باقيين كيقراو يعني في الفيزيك والاس في تي اللي باقي عندهم اني كومان، من الناس اللي راهم سبيسياليزاو في الاس ام يعني سيونس مات كيختاروا سيونتيفيك ماتيماتيك. هنا راه كنتي باقي بي اس سي اس في تي كتختار هادي كدير انجستري. فوالا هنا درنا 3 ديال لي زاكتيفيتي، بروميير اكتيفيتي دوزيام اكتيفيتي اي لا تروازيام اكتيفيتي اللي راها اون كور. لاحظوا معايا هنا كتبقى اون كور كيفي راه الدبلوم هذا راك يلاه كتبريباري فيه. بون هذا لو باركور اي مي ديبلوم. بالنسبه لو سي في راه ماشي اوبليغاتوار، راه ماشي اوبليغاتوار بالنسبه للناس اللي عندهم الباك يعني لي باشولي او اللي يلاه خدا مثلا الباك، راه ماشي اوبليغاتوار دير السي في ديالك. مين اللي عنده ديجا دي زيكسبيريونس بروفيسيونيل سي ميو تزيد السي في ديالك هنايا. وبالنسبه للناس اللي راهم بغاو يزيدو، الناس اللي عندهم مثلا ايتود سوبيريور اللي فيتي الباك كيكليكي هنايا اون اني ديتود سوبيريور كيدير اجوتي، ابخي كيدير لاني سكولير تا هو كيدير ليتابليسمون فين قرا، كيختار لو نيفو باك بلس ان مثلا، كان دوك باك بلس دو، كان في الليسونس باك بلس 3، في الماستر الام 1 باك بلس 4، في الام 2 باك بلس 5. وهنا كيدير لو الدومين كيختار لو دومين ديالو مثلا بيولوجي فيزيك انفورماتيك مثلا. بون هنا مثلا نديرو 2020 établissement faculté de médecine faculté des sciences عين الشوق. فوالا كدير بحال هكا باك بلس 4 باك بلس 3 كدير انجستري صافي كيطلعو ليك بلا études supérieures باك بلس 3. اللي عنده ديجا اون اوتر اكتيفيتي كيدير اون اوتر اكتيفيتي بحال اللي عنده ستاج كيدير اون اوتر اكتيفيتي كيدير اجوتي اش من عام اللي درتي في هاد لاكتيفيتي ديالك. هنا لو تيتر دو مون اكتيفيتي مثلا ستاج كدير ستاج دوبسيرفاسيون مثلا دوبسيرفاسيون. هنا كدير لا ديسكريبسيون ديالك كدير ستاج au sein d'une entreprise d'agroalimentaire ولا ستاج d'une entreprise de comptabilité etc. كدير enregistrer. بون هنا راه لا ديسكريبسيون هي اوبليغاتوار. فوالا هذا بالنسبه للناس اللي راهم دايرين غير دي زيتود سوبيريور يعني باقي ما غاديش ياخد ديبلوم ديالو. مثلا الناس اللي عندهم السيكل دانجينيور يعني كيبقى يقرا 5 ans دونك غادي يبقى يدير باك بلس 1 باك بلس 2 باك بلس 3 باك بلس 4 باك بلس 5 عاد عنده الدبلوم. دونك في لاني اللي راه عندك فيها الدبلوم كدير ان ديبلوم ديتود سوبيريور كتختار اجوتي. وهنا كتختار لو تيب دو ديبلوم واش بي تي اس واش باشلور واش brevet élémentaire CPGE DSA DEP DT يعني diplôme technicien DTS diplôme technicien spécialisé هادو ديال l'OFPPT DUT. هذا الدوك بالنسبة للناس اللي عندهم
d'études universitaires générales وهذا الدوست ديال صحاب لي فيستي هذا diplôme premier cycle bac plus 2 deuxième cycle diplôme d'architecture بالنسبة للناس ديال l'ENSA voilà هادو les diplômes ديال les écoles privées الناس ديال licence professionnelle master M2 ingénieur d'état ingénieur agronome دونك هنا كتشوف لو تيب ديال الدبلوم ديالك نتا وكتحطو هنايا الناس ديال البي تي اس بروفي تكنيسيان سبيسياليزي كختار لو تيب ديال الدبلوم ديالك لانتيتولي اكزاكت دو ديبلوم مثلا بي تي اس الكترونيك اي اوتوماتيزم الدومين يعني مثلا الكترونيك اي اوتوماتيزم خصني نقلب على شي دومين اللي راه في الالكترونيك كنشوف واحد الدومين اللي راه قريب كنشوف الدومين اللي راه قريب ليا للفورماسيون مثلا هنا انا كنقلب ما لقيتش الالكترونيك ما لقيتش الالكترونيك شنو غادي ندير كاين سوا غادي ندير فيزيك سوا غادي ندير سيونس دو لانجينيور مي اللي راه قريبه للالكترونيك هي فيزيك كيف غتكليكي على فيزيك حيت راه هاد الالكترونيك راه تابع للفيزيك صافي كدير اجوتي بحال الاخرين وكيبقاو عندك هنايا لي زاكتيفيتي كيطلعو هنا ابخي من لي زاكتيفيتي كتكون لي كومبيتونس لينغويستيك هنا كتختار واش راك غدوز تي سي اف اس او تي بي اولا داب ولا دلف دالف كتختار وكدير اجوتي هاد اجوتي هنا كدير فيها غير الا كان عندك ديجا لو تي سي اف ولا دلف دالف اي ديجا اوبتوني يعني ديجا راك واخد ديبلوم ماشي باقي عندك غير الكونفوكاسيون وغادي ديرها غير بالكونفوكاسيون الا كنتي غدفع غير بالكونفوكاسيون ما كتقيش هاد لابارتي هادي مي كتجي لهاد لابارتي هادي مون نيفو دو فرونسي كدير موديفيي كتعمر هنايا وي هنا وي باغ اكزومبل الناس اللي كيقراو في لافاك راه ils ont déjà étudié en français ils ont déjà étudié toute une partie de votre scolarité en France في لافاك راه bien sûr كنقراو en français هنا j'ai déjà étudié le français بون حنا كنقراو لو فرونسي في المغرب من يعني من البريمير كيف هي غدير وي ابري كدير ماروك بروفونس تاني مثلا كازابلانكا لا فيل كازا ليتابليسمون هنا كيقولك الفوليوم دور دو كور تختار هذا دو 50 à 1000 heures sur une durée ديال 400 et plus هنا عاوتاني plus de 1000 niveau atteint دير intermédiaire sinon الناس اللي راهم افونسي كليكي ولا افونسي كدير انجستري ابري في الجوستيفيكاتيف هنا غتدخل الكونفوكاسيون ديالك يعني هنا غدير الكونفوكاسيون دونتروتيان كدير الكونفوكاسيون كتدخلها تقلب عليها فين دايره مثلا كتدخل الكونفوكاسيون دونتروتيان هنا كونفوكاسيون يعني باش تمشي دوز لو تي سي اف ديالك ولا التلف ولا الدار صافي من بعد ملي كيكون عندك هنايا الكونفوكاسيون وكتسومي لو دوسي ديالك يعني كتفيناليزي كومبيس هما اللي كيتكلفوا باش يدخلوا لك الريزولطا هنايا كتدخل الريزولطا ديالك هنا ابري غنوريكم واحد لو دوسي اللي راه ديجا فيه هادشي هنا مي سيجور اون فرانس باغ اكزومبل شي واحد اللي كان عنده ديجا ان فيزا توريست ولا كان قضى شي فتره من الحياه ديالو في لا فرانس كيديرها هنايا كي اجوتيها كيدير واحد لا ديسكريبسيون وكي اجوتي معاها لي جوستيفيكاتيف بحال البي دو ترونسبور و لاتيستاسيون ولا الكاشي سور لو باسبور ديالو الكاشي ديال لالي و الروتور هنا مون نيفو دونجلي اي دوطخ لونغ كدير موديفيي j'ai étudié l'anglais كدير وي j'ai déjà passé un examen d'anglais الا كنتي ديجا باسي تيجي واحد كتختار سوا advanced certificate ولا GM8 ولا GR8 ولا ERETS ولا TOEFL ولا TOEIC ولا autre كتكتب autre وكدير لو نون ديالو لو سكور اكسيتيرا كان TOEFL كدير TOEFL كدير لو سكور ما كنتي ديجا ما باسي حتى حاجه كدير نو
autre langue pratiquée هنا تقدروا ديروا l'arabe تقدر تزيد معها شي لونغ اخرى اللي راك تقراها يعني مثلا اللي راك تبراتيكيها بحال الاسبانيول شي لونغ اخرى بحال الايطاليان الجابان اكسيتيرا كدير انجستري صافي كيطلع لك كومبلي هنايا من بعد ابخي راه كيوليو لي دوسي ديالك يعني هاد لي بارتي هادوك تولي كومبلي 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 صافي من بعد كتوصل لهاد لابارتي ديال جو رومبلي هادي من بعد راه ندويو عليها ان شاء الله. بون دابا نحاولو نشوفو لو دوسي نشوفو هاد ما ميساجري كيفاش ولات فوالا ها ما ميساجري دابا ولات مقاده vous n'avez aucun message mais je peux faire un nouveau message ونصيفطو للكامبوس ها هو لا ديستيناسيون كامبوس كندير اوتر كنكتب لو سوجي ديالي مثلا دوموند دانفورماسيون كدير دوموند دانفورماسيون كتكتب لو ميساج ديالك هنا كدير جو سويت ريسوفوار ان كوبي كيجيك واحد لو كوبي ديال هاد الميساج اللي غتصيفطو غادي يجيك في لابواط ميل ديالك كدير لي انفويي وكيمشي كدير انفويي لو ميساج صافي كيجيك في لابواط ديالك ابخي غادي يجيك واحد نو ريبلاي بحال هذا فوالا هو هذا ها هو كيكونتيني لو ميساج ديالك كامل اللي راك صيفط للكامبوس وديما فاش تكون باغي تصيفط ميساج للكامبوس فاش غتبغي تادريسي الكامبوس او لا يونيفرسيتي ولا اي حاجه خصوصا الكامبوس كتحاول تدخل معاه لو نيميرو ديدونتيفيون ديالك اللي هو هاد الام ا 18 76 426 يعني هادو كتحاول تدخلهم هنا كتجي كدير لي ايدونتيفيون ايدونتيفيون كامبوس صافي كتحط ليه ليدونتيفيون كامبوس ديالك كتكتبو ليه باش كيعرف اش من دوسي اللي غادي تريتي باش يمشي يشوف شنو هو لو بروبليم اللي عندك في الدوسي ويقادو ليك. دابا نحاولو نشوفو واحد الدوسي اللي راه ديجا عندي كان عندي من 2018 شي عامين هادي باش كان عندي بون هو هذا فوالا كان عندي من 2017 شي عامين هادي باش كان عندي اكزومبل كنجيو جو سوي كانديدا كنحاول ندير هنايا ندخل نشوف هادي ما سيتواسيون بيرسونيل انكومبليت باقي ما درتش فيها واحد اللعيبه ما كنتش كديتها هنا مون باركور اي مي دي بلون فوالا هنا كتكون عندك كومبلي فاليدي بار ليسباس كامبوس فرانس فوالا كندير اني فوالا اني دو lycée baccalauréat ou équivalence autre activité certification du niveau d'anglais هنا لي فيستي كنت قريت فيها درت هاد اللعيبه يعني ايتود سوبيريور لو سيفي كنت هو درتو هنا بالنسبه للكومبيتونس لينغويستيك بون هنا انا كنت مدخل كونفوكاسيون هنا كونفوكاسيون وكنت داير لو تي سي اف ديالي مدخلو هنايا هاد لو كونط هذا ما خدمتش بيه انا العام باش دفعت مع قبل خدمت بيه درت ان اوتر كونط هنا كتعمر هادشي بحال هكا هنا بالنسبه لهذا هو كدير وي نو اراب اكسيتيرا دونك بحال هكا كيفاش غادي يكون الدوسي ديالكم بحال هكا كيفاش كتخدم على حساب الدوسي ديالك وتحاول ما دير حتى شي خطا كلشي ديرو مقاد سينون في لو بيور كا الا كان عندك شي بروبليم كاينه لادريس ميل ديال كامبوس ديال لورجونس كتصيفط ليهم ورا اي بروبليم غادي يريكليو ليك ما كاينش مشكل هذه هي لادريس فوالا كاينه في لاكاي كتكليكي لا اكاي تدخل لها نيشان urgence.campusfranceMaroc@gmail.com حنا راه في لو كا ديرجونس كتكونتاكتيهم في الميل يعني ما عندك شي مشكل هنا كدير بروندر ان رونديفو داكومبانيومون الا بغيت دير
يعني يشوفوا معاك لو دوسي ديالك، واحد لو كونسيي في كومبوس يشوف معاك لو دوسي ديالك، كتختار على حساب لو ليو اللي انت بغيت تمشي ليه، واش كازا ولا فاس ولا مراكش ولا غابة. تختار مثلا غابة، كيعطيوك هنايا لي رونديفو اللي راهم ديسپونيبل، كتختار واحد لو رونديفو، يعني كدير بروندر رونديفو بور لو كرينو سيليكسيوني باغ اكزومبل هذا، صافي كتمشي لهاد لو رونديفو مثلا مع 10:30 حتى ل 11 و15 دقيقة، يعني كيعطيوك واحد 45 مينوت باش تشوف الدوسي ديالك مع واحد لو كونسيي. هاد لو كونسيي شنو كيقول لك؟ كتشوف معاك الدوسي ديالك، كيحاول انه يعني اورينتيك لواحد لو دومين، مي نتا راه خصك نتا اللي تاورينتي راسك صراحة، يعني كتشوف نتا الدومين اللي راك باغي، باسكو ما كاينش شي واحد اللي راه غادي اورينتيك احسن من راسك. سكيفي واحد اللي غادي يجي يقول لك كيسكو جو دوا شوازير اونتر بيولوجي et انفورماتيك، راه ما كاينش واحد لا غولاسيون ما بين البيولوجي والانفورماتيك، سكيفي نتا راك تايه وما عارفش من الدومين اللي راك باغي. مي الحاجه الوحيده اللي نقدر نقول لك هي انك كتشوف كتسول راسك، واش انا باغي نخدم فواحد لو ميليو يكون حدايا لو بيسي، ولا بغيت نخدم فواحد لو ميليو مثلا البيولوجي، ولا بغيت نخدم فواحد لو ميليو اللي نبقى ندير لي زيكسبيريونس وندير دوك التجارب على برا، يعني براتيكي كيلكو شوز مانيوالمون، اولا نبراتيكي شي حاجه سوغ لو بيسي. يعني نتا كتشوف كتسول راسك، لان لانفورماتيك واحد الدومين ديال لينوفاسيون ديال الكرياسيون، كتحاول دير شي الحوايج، تحاول تخلق وتبدع و كريي واحد لو جو ديال لابليكاسيون اللي راك تبقى نتا خدام به. مي البيولوجي يعني شي حاجه اللي راك كدير فيها دي رياكسيون شيميك، كتخدم شي الحوايج، يعني كتشوف لا كاستيون ديال لورينتاسيون كتبروبوزي على راسك نتا، تحاولش تبروبوزي على شي واحد اخر، لان ما كاينش شي واحد اللي غادي ينفعك اكثر من راسك. وبهذا الشيء نحاولوا نساليو هذا الفيديو هذا اللي راه يعني طولت فيه شويه، مي فريمون لا بروسيدور راه طويله، ولكن كتبغي الصبر، وبالصبر توصلوا لاي حاجه ان شاء الله.